في دكتورة صاحبتي قوية في الإيمان جدا، كانت هي اللي بتعلمنا وتوديني لربنا. حبينا ربنا منها، ليها مدة عندها شكوك في الإيمان، وللأسف راحت تدور بره درجة عرفوا يقنعوها إن أنا باطل. لعبوا في نقطة الثالوث للأسف. سألت كهنة كتير بس عندنا محدش عارف يقنعها، لكن هم أقنعوها. هي شخصية قوية قيادية عنيدة طول عمرها خادمة، ودايما محور اهتمام خدمتها، لدرجة إنها بقت أمينة خدمة. دلوقتي هي بعيدة عن المسيح ورافضة ترجع، مقتنعة إننا غلط. نفسي ترجع، إنها هتجنن عليها دي لو راحت فعلا هتضيع نفوس كتير معاها. أرجوك اتصرف، روح لها اقنعها. أنا بيعجبني أسلوب قدسك وهي محتاجة كده دلوقتي. نفسي قدسك يرد عليا. شوف يا ابني، أي حد بيسيب المسيح، وخصوصا واحدة زي دي كانت عارفاه كويس. انت بتقول انها كانت بتعرف ربنا كويس. انا لو اعرف ربنا كويس استحالة اسيبه. انت عارف مين اللي ما كانوش اقوياء في اللاهوت؟ ال21 اللي كانوا في ليبيا، صعايدة غلابة لكن ايمانهم قوي، كانوا عارفين ان يسوع بيحبهم، وهم كانوا بيحبوه من كل قلبهم، لدرجة انهم رضيوا انهم يتقتلوا. مين ده اللي يفصلني عن محبة المسيح؟ من يفصلني عن محبة المسيح؟ أشد أم ضيق أن واحد يقنعني بحاجة. ومين يقدر يقنعني؟ مين يقدر يقنعني بعد ما دقت حلاوة يسوع؟ مين يقدر يقنعني إن في حاجة أحسن من يسوع بعد ما أنا عشت مع يسوع؟ في واحد من القديسين قالوا له لازم تسيب المسيح. قال لهم بقالي معاه 80 سنة، عمري ما شفت معاه يوم وحش، أسيبه إزاي وأسيبه ليه؟ فعشان كده حبايبي، أنا صعبان عليا الدكتورة دي، بس أنا متأكد إن لو كان يسوع في قلبها هترجع. ولو كان يسوع في قلبها مش موضوع الثالوث هو اللي هيوقعها خالص يعني، لأن لو جبنا عيل صغير في مدارس أحد هيفهم إيه هو الثالوث. ففي حاجة غلط في الموضوع وأنا مش فاهمه، ومش هقدر أقرر بناء على إيه اللي حصل مع البنت دي. لكن كل اللي بطلبه من ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح إن هو ينور بصيرتها، يشغل روح القدوس في داخلها تاني، وهي هترجع بنعمة المسيح. المسيح هو الوحيد الطريق والحق والحياة. هو الوحيد اللي فيه الحياة، هو الوحيد اللي هو التروث، الحق، هو الطريق للسماء، ومفيش طريق غيره. فلو واحد عارف كده تهيألي قطعوه حتت، مش هيقول أنا اقتنعت وأصلهم أثروا عليا. ده كله كلام فارغ. يا إما يدل إن أنا كنت فاضي قوي قوي قوي، وعامل يعني حواليا هالة وأنا مش كده، أنا أصلا فاضي من جوه ما بعرفش يسوع أصلا، أنا بس بتاع بروباجندا. أو إن الشيطان خبطني خبطة جامدة جدا بسبب كبريائي وإني بفهم كل حاجة، جاب لي حاجة عبيطة صغيرة كده خلتني اتهزيت ووقعت وترنح زي الزلطة بتاعت داوود اللي قتلت جليات الكبير. احتمال. لكن كل اللي بنطلبه من ربنا إنه ينور بصيرتها ويرجعها للإيمان الحقيقي وللطريق السليم اللي هو يسوع.